تشوفوا لحد الان ما عرفناش المصير ديالنا فين غادي، ما عرفناش شنو واقع. يعني المصير ديالنا مجهول مع هذا ال patron هذا. كما كتشوفوا فندق الريف. يعني المرأة حد الآن مازال كتبات في الشارع كما كنشوفوا، عاملات عمال شركة سيكوم بمدينة مكناس. اعتصام مفتوح، 4 شهور ديال الاعتصام. كنعتذر الخوت على هذا ال live هذا، غادي نقطعوا الظروف. كنتمنى مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم ال live. كنعتذر الخوت، ما كنتش عوال نقطع ال live ولكن ظروف. شكرا الجميع اللي كيتبع معنا هذا ال live وعلى هذه المشاكل ديال هاد العاملات وعمال. كنشكروا كل ما اللي كيتضامن مع هاد النساء. كما كتشوفوا عاملات وعمال شركة سيكوم مازال لحد الآن، مازال الاعتصام ديالهم مفتوح. كنوعدكم بأي شي حاجة جديدة غادي نوعدكم بها، ولكن غادي نعتذر اليوم، ما كنتش عوال باش نقطع ال live دابا، ولكن كنعتذر لظروف. وشكرا، شكرا بزاف لأي واحد كيتضامن مع هاد النساء، مع هاد العاملات وعمال شركة سيكوم.